انا اعيش بلبنان بس مش اطول. نحن انا اعيش بكندا وانا جاي من كندا. كل سنه انا بشارك باللي لانه انا كثير بحب لبنان، ولبنان لبنان بلد وجوزي وكمان بلدي، لانه بعد شهرين وانا راح اصير لبنانيه، وانا كثير مبسوطه انه لبنان بلد حلو، كثير حلو مثل ما شايفين، وكثير مهم بحضارته بتاريخه. لبنان عن جد انا فخوره اصير لبنانيه، وانا تعبت عن لبنان كمان. انا عملت جديدي كتابي وانا تعبت عن لبنان، لانه لبنان وطن آرس. لبنان كتير مهم. أكيد بنرجع على لبنان لأنه بلد غالي علينا قلوبنا، حتى لو حملنا جنسيات كتير وعدنا فترة بالاغتراب على طول بنضلنا نرجع على لبنان كل سنة عدة مرات. ولبنان عظيم، بلد بجنن، كل سنة عم شارك بالLDE ورح نضلنا نشارك على طول. وحلمنا كبير انه لبنان يصير اكثر مكان حلو ويضلوا بالتقدم وبالازدهار.